Prof صغيور، امتى كتبدا تعطيها خويا ياسر ال démarrage باش يجي مقدر وزين وغليظ ومليح؟ هذا السؤال كيسولوني بزاف الخوت. خويا ياسر، واش بديتي كتعطي ال démarrage؟ واش الخرفان ديالك بهذا المستوى هذا تبارك الله راهم واقيلا بداو كياكلوا ال démarrage؟ دراري، اليوم غادي نجاوبكم على هذا السؤال اللي سولوني عليه بزاف ديال الناس ان شاء الله. ومن ابتداء من البارح بدينا دراري سلسلة ديال الاستفاده، سلسلة ديال المعلومات المجانيه، الحمد لله. Donc الدراري، غادي نجاوبكم على هذا السؤال. اول حاجه، الخروف انا عندي ما كيبدا ياكل حتى كيدير ال vaccin الاول في 21 يوم والخل ديالو، وكيعاود ال rappel ديال داك ال vaccin في 21 يوم والخل ديالو. يعني 21 يوم نزيدو عليها 21 يوم، هي شحال؟ هي 31 يوم و 11 يوم، هي بحال شهر ونص. ملي كيدير الخروف شهر ونص كيبدا ال démarrage الدراري. Donc ان شاء الله هاد الخرفان اللي عندي ملي غادي يديروا شهر ونص غادي يبداو ياكلوا ال démarrage، حيت ال démarrage اول حاجة تركيبه سهلة باش administrer ها للخروف، يعني ما كتبقاش تخلط وما كتبقاش ترون. ثاني حاجه، elle est bien équilibrée، يعني متوازنة للخروف. ممكن، انا ما كنقولش لك كاين غير ال démarrage، ممكن انك دير واحد الخلطة الخروف متكاملة متوازنة من غير ال démarrage وتعطي النتيجة مع الاملاح المعدنية وال CMV والامور مضبوطه، وتعطي النتيجة بحالها بحال ال démarrage. راه ال démarrage ماشي واحد الخلطة سحريه، ما كانتش خروف ما كيكبرش. حتى شحال هادي باش كانوا كيكبروا الدراري خروف، واش فهمتوا؟ Donc نطرح هذا السؤال هذا. اما ال démarrage حنا علاش كنستعملوه؟ السهولة ديال l'administration، ساهل، سطويصه تطبق لوح هادي، ها هو راه فيه نفس المكونات، شوية démarrage، شوية الصوجه وشوية الشعير وشوية النخاله وشوية الذره، bien équilibré، يعني متوازنين، زائد الاملاح المعدنيه، والامور الحمد لله كتمشي بخير. Donc الدراري، الخروف انا بالنسبة ليا هاد الخروف الصغيور ها هو راه بداو كياكلوا، راه ماشي بلا ما بداوش كياكلوا، راه بداو كياكلوا، بداو كيتعلموا ياكلوا. راه هي خيره هي اللي هي كتاكل، ها هو غيوتي هنا كياكل. راه ماشي ما كياكلوش، كياكلوا، ولكن ما باقي ما كيضربوش القاصح، كياكلوا فصيصه مع مواتهم وكيشربوا الحليب. الدراري، هاد الامور راه اساسية بزاف. Donc الدراري، الفصه زائد الحليب ديال المهم هو اللي كتعطي هاد النتيجه، والام يكون فيها الحليب. ها نتوما شفتوا الدراعات، شوفوا الدراع ديال موت غيث. Donc الدراري، هادشي كيلعب دور كبير في الوليدات انهم يتقدروا مزيانو في الصغر. الحليب اللي يكون زين زائد الاملاح المعدنية اللي كتشرب كتاكل مو باش كتشربوا لولدها، عاد الفصيصه اللي كياكل الخريف، عاد الفريج بحال هكا. Donc هذه هي الامور اللي غادي بها انا. الدراري، راه ما كاينش شي عصا سحريه ولا شي تويشيه، ما كايناش في العالم. هذا هو الطريقه: 21 يوم كندوقوا ال vaccin، 21 يوم من وراها كنديروا ال rappel ديال ال vaccin، 3 ايام ديال الخل، كنبدا بشوية بشوية ال démarrage، ما نعطيش بزاف. Donc الدراري، هذه هي الطريقة اللي خدام بها حارس هذا شويه. Donc هذا هو ال plan الدراري، الله يسهل على اي واحد. معلومة صباحيه.